انا عارفه انك بتخافي تعمليه، بس صدقيني بعد الفيديو ده لو جربتي هتبقي استاذه فيه. كلنا بنحتاج ناكل الاكله دي قبل رمضان، فاعمليها في البيت واحلى وانضف واوفر من بره بكتير. احلى واطعم وصفه انا عملتها على الصفحه. هو ده الموسم بتاعه، وهو ده الوقت المناسب اللي تتعلمي فيه الطريقه الصح للسردين المملح. كلنا بنحتاج الاكله دي جدا قبل رمضان، وهي من الحاجات فعلا اللي بتتعمل في البيت احلى بكتير قوي، مفيش مقارنه ما بينها وما بين الجاهز. كمان هعلمك في البيت تعمليه بطريقه سهله وبسيطه 3 ايام وتاكلي احلى سردين مملح ممكن تجربيه، انضف واحلى من بره. بصراحه مفيش مقارنه اصلا، علشان ده معمول بنظافه البيت. لو اول مره تشوفيني انا عفاف، اهلا بيكي. يلا بينا نقول مع بعض التكات اللي تعمليها تطلع معاكي سردين مظبوط وناجح جدا. اول حاجه بنجيب سردين الحجم اللي تحبيه، متوسط صغير كبير براحتك. اهم حاجه هنغسل السردين كويس جدا تحت الميه، وطبعا ما بنسيبش عليه الميه عشان ما يتيريش مننا، بس بنشطفه واحده واحده بايدينا كده تحت الميه. والخطوه الاهم هنا ان احنا ننشفه كويس قوي. انا سبته ساعتين يتصفى في المصفى، وبعدين نقلته على مناديل ساعتين كمان، وبعدين شلت المناديل خالص وسبته تحت المروحه حوالي 4 ساعات. المهم ان هو يتنشف تماما تماما، وطبعا بمناديل كده، ونشفت الخياشيم كويس قوي عشان ما يكونش فيه ولا نقطه ميه. عايزين نعمل وصفه سردين ما حصلتش. لكل كيلو من السردين بنحط نص معلقه من الشطه، نص معلقه من الكركم، معلقه من البابريكا، وكمان 4 معالق من الملح، ورقتين 3 من اللوري. وهحط كل الكلام ده على بعضه، الملح والبابريكا وكمان الشطه والكركم واللوري برضو هنضيفه في الاخر كده طبقات السردين اللي هنعملها. هخلط الكلام ده كله مع بعضه، وهنجيب عندنا علبه تكون ناشفه ما فيهاش ولا نقطه ميه، وكمان كيس حراري. يعني الكيس الحراري بيبقى يعني صحي شويه اكتر من الاكياس البلاستيك بتاعه التلاجة، بس لو مش عندك غيرها استخدميها. بس الكيس الحراري ده اصلا مش غالي، وهتلاقيه في المحلات بتاعت مستلزمات الاكياس البلاستيك والاطباق الفوم والحاجات دي. هحط الكيس في العلبه بالشكل ده، وهحط معلقه كبيره كده افرد بيها طبقه في ارضيه العلبه بالشكل ده من الخليط اللي احنا عملناه على بعضه. هحط دلوقتي طبقه من السردين، وهجيب معلقه تانية من الخلطه دي وارشها على وش السردين كده. بلاش تتفسيه قوي ملح علشان ما يطلعش حادق، يعني الرشه دي كده كفايه جدا وطلع ملحه مظبوط جدا. هحط بقى ورقتين 3 من اللوري في الطبقه الاولى كده، وبعدين هضيف عليها من فوق طبقه سردين تانية، واحده عكس التانية كده. وهحط برضو رشه، يعني انا كده مش بغلفه كله بالملح ولا بالشطه ولا بالخلطه دي، انا بحط رشات كده ما بين الطبقات وبعضها وبس. وحطيت معلقتين 3 في ارضيه العلبه. بعد كده هحط رشات من الليمون، عودين 3 كده من الروزماري لو موجود عندك، وهنحط حوالي ربع كوبايه من الزيت على كل الخلطه دي. كده خلاص خلصنا. انتي ممكن فعلا بعد تنشيفه بتخليه في 5 دقايق بالظبط، يعني ولا مجهود ولا اي حاجه خالص، والطعم ملوش علاقه خالص باللي بيتباع بره، بجد الطعم خطير. بعد كده هقفل الكيس كويس، هحاول اخرج الهواء من الكيس، وبعدين اقفله كده واحط